بعد فضيحة البارحة عند البوابة، سمعتي صارت بالأرض، الكل عبالهم أنا ابن الماما. لازم أثبت العكس وبسرعة. لازم أثبت العكس وبسرعة. الهدف المرصود سارة، طالبة الطب، تحب المثقفين. المثقف الغامض. راح أمشي من يمها وأوقع القلم بصدفة مدروسة، وهي تناولني إياه وتبدأ قصة الحب. شنو هاي؟ أنت عندك طفل؟ بابا قصي. لا لا، هاي مال أخوي الصغير. أي أخوي؟ سارة، مبين الوالد يريدك، روح اشرب حليبك. رد يا حمار، رد يا حمار، رد يا حمار، رد يا حمار. قسي، وليش حسيت إني أعرف صاحبها؟